أعزائي المشاهدين، الله يسعد لي مساكم ويخلي لي إياكم يا رب. ما بدي أطول عليكم، أنا بالسيري الحمد لله رب العالمين. إجت منحة للموظفين 50,000، للمتقاعدين 40,000، وللشعب الثاني خازوق. الحمد لله الحمد لله. لا لا الدر الحمد لله. درار؟ ايه. شو هو؟ عم يشتغل الدر اللي عم يشتغلوا فيه هلا. الاهالي هلا مرحلين شوي مشان ما يصيبن اذى وكذا. حتى ما نحن ليك عم نحافظ من اغراض. ان شاء الله رسالة وبرا. اما بالنسبة للغاز والمازوت ما بدي ناقشكم نهائيا نهائيا. بالنسبة للمازوت الحمد لله جزمات غومه عم تتشعل بالصوبه، ظرفات غزاني، دروجة مكاتب لتسخين المتي، الحمد لله الحمد لله. الغاز لا تناقش لا تناقش نهائيا. اما بالنسبة للمي، المي الحمد لله يا عم الحمد لله، دش رايح دش جاي. لا تفكروا كل 3-4 شهور عم نتحمم، تضليل اعلامي. اما بالنسبة للكورونا، الاسطوانات تبع الاكسجين متوفرة 100%، كل يوم عندنا 7 وفيات، الحمد لله الحمد لله.